السلام عليكم الاخوات والاخوان، لاباس عليكم؟ بخير صحه لاباس؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم كيف ما كتشاهدوا معايا عندي هنا الخضره. غادي ما كايناش شي شهوه اليوم البنات. المهم اليوم غنقترح عليكم واحد الطريقه ديالي في الاحتفاظ بالخضره، حيت سولاتني واحد الاخت في الخاص. قالت لي حطي لينا شي طريقه ديالك في الاحتفاظ بالخضره هكا في الثلاجه، كتبقى لك مده هكا شويه، زعما كتبقى طريه. ان شاء الله اليوم غادي ندير لكم المهم الخضره اللي متوفره عندكم. غادي نحتاجوا هاد السلوفان البنات، وعندي هنا الخيار، عندي اللفت، عندي الدنجان، وعندي السلاويه. هكا كنختار انا شويه السلاويه الصغيره. عندي القرعه الخضراء، خيزو، البربه. المهم بالنسبه للبربه البنات انا كنغسلو كنشفو مزيان كيف ما كتلاحظوا كيكون ناشف من الماء. بالنسبه للخيزو حتى هو كنغسلو كنمسحو مزيان. بالنسبه للقرعه يا اما تغسلوها يا اما تخليوها هكا غير تمسحوها مزيان. وبالنسبه حتى لهادي السلاويه حتى هي كتمسحوها مزيان بشي منديل هكا فازغ، ولا كتغسلوها وتمسحوها ماشي مشكل. الخيار حتى هو كنمسحو مزيان هكا غير بشي فوطه، ما كنغسلوش كنخليوه هكا حيت هو ما كيكونش فيه زعما بزاف التراب ولا والو. بالنسبه للفته البنات حتى هي كنغسلها وكنمسحها وكنقصو منها هاد الجدر ديالها كنقصو، وإلا فيه شي خيط عاوتاني كنقصوه. بالنسبه للدنجان حتى هو غير كنمسحها البنات، الدنجان غير كنمسحو مزيان بشي فوطه تكون هكا نقيه ديال الكوزينه، كتمسحيه مزيان بلا ما تغسليه. وكنقطعوا ليه هذا الراس ديالو بحال هكا، كنقطعوا ليه هذا الراس شويه بحال هكا. وبالنسبه للخيزو حتى هو كنحيدوا ليه هذا الخضوريه ديالو شويه كيف ما كتلاحظوا معايا. والبربر حتى هو كنحيدوا ليه هذا الجناب هادو شويه وصافي. بالنسبه للسلاويه راه كيكون عندها غير شويه ماشي بزاف، ماشي مشكل. المهم البنات كيف ما قلت لكم الدنجان غير كنمسحو حيت ما خصوش يكون فيه الماء، حيت الا غسلتوه ودرتوه سميتو يقدر غادي يكون فيه دوك النقاط هكا باش كيخماجوا. غير كنمسحو مزيان صافي كنخليه. دابا غناخدو هكا السلوفان ديالنا كنتمنى يكون واضح لكم. بحال هكا وكنعزلوا الخضره. المهم الكميه اللي كنحتاجو اللي غادي نهزو، اما نديرو وحده وحده ولا نديرو جوج ولا نديرو ثلاثه. المهم الكميه اللي كنحتاجو كنديروها في السلوفان بحال هكا. انا بغيت غير نوريكم الطريقه. كنسدوه مزيان ما يدخلش ليه الهواء بحال هكا. وكنحتفظوا فيه في المجره ديالنا في الثلاجه ولا في الصندوق، في الصندوق اللي كيكون في الثلاجه، ولا بالنسبه اللي كيديروا هكا هذوك المنظمات حتى هي. المهم كنحتفظوا به في البلاصه ديال الخضره. الا بغيتو ديروا جوج كديروا جوج بحال هكا. كنلويو عليه السلوفان شفتوا كيكون كلشي مغطي. وكذلك الخيار كنعزل انا بحال هكا اللي كيكونوا صغارين شويه كنعزل كندير فيهم جوج بحال هكا. شفتوا هذه كبيره شويه غنديرها بوحدها بحال
كما كتلاحظوا. المهم هكا كنديروا الخضره كامله البنات. بالنسبه لهاد الخضره اللي وريت لكم دابا كامله. وبالنسبه للمطيشه لا، المطيشه كنخليها غير هكاك، غير كنمسحها هي وكنخليوها غير هكاك. المطيشه كنمسحوها كنخليوها غير هكا، وكنخليو ليه هاد الطريبيش ديالو كنخليوه محتفظ به بحال هكا. كنخليوها ونحطوها في التنظيم ديالنا في الثلاجه. كنخليوها غير هكاك، ما كنديرو لها لا سلوفان لا والو. بالنسبه للخيزر حتى هو بالنسبه لحاجه كبيره كنخليها بوحدها، كتكون غير وحده. المهم على حسب القياس اللي كتستعملوا كل نهار، باش ملي كتهزوا السلوفان ديالكم كتهزوا القدر اللي غتخدموا به. بالنسبه للبربر حتى هو كندير حيت كنعزلو هو الصغير شويه باش هو كيطيب دغيا. بحال دابا الصغير كندير 3 هكا ولا 4 بحال هكا. كنتمنى يكون واضح لكم، وقيلا كنتمنى يبان بلاتي. انا زدت 4 كانوا صغاري شويه. الا كانوا كبار كديروا غير جوج ولا 3 بحال هكا. غادي نكمل معكم دابا ونرجعوا ان شاء الله باش نوريكم النعناع حتى هو كيفاش كندير ليه نحتفظ به. وبالنسبه للحامض، الحامض كناخذوا هكا ورقه الومنيوم، ورقه الومنيوم هنا الداخل ديالو ما كنستعملوش في الحامض، كناخذوا هاد الجهه الخارجيه. المهم ما كيبانش بزاف هكا في الصوره. هكا كناخذوا الجهه اللي على برا اللي كنحطوا، الجهه اللي على برا كنحطوها كندير فيها الحامضه. المهم كناخذوا منه واحد الجزء بحال هكا. شفتوا هاد الجهه اللي كتلمع ماشي الدخلاني ديالو، هاد الجهه اللي على برا اللي كتلمع كنحطوا فيها الحامضه. كان يمكن نغسلوها يمكن نمسحوها غير مزيان على حسب اللي بغيتو. كناخذوها كنديروها في داك البابي بحال هكا، كنسدو عليها مزيان. كنتمنى يكون واضح لكم، حيت مع شويه اليوم الضوء ماشي زعما ما بانش بزاف. المهم كنحتفظوا به بحال هكا شي شبيكه في الثلاجه. راه كيبقى عندكم البنات والله الا كيبقى ديما طري، ما كيخسر ما والو. وكيجي حتى ملي كتبغي القشره ديالها تحكيها كيبقى بحال الا جبتيه من السوق جديد. كيبقى هكا واحد 15 يوم، بعض المرات كيبقى حتى لشهر. بالنسبه للخضره هكا كناخذ انا غير القياس اللي كنحتفظوا بها هكا واحد 15 يوم بحال هكا. تقريبا بحال اللي كيحتفظ بالخضره كيتبقى عنده حتى 15 يوم 20 يوم هكا. صافي غنكمل هاد الكميه اللي عندي ونتلاقى معكم ان شاء الله. ها هي الخضره ديالها البنات ساليتها. دابا غناخذوا النعناع. بالنسبه للنعناع البنات في طريقتي كناخذوا النعناع هكا، راه نقيتو باش ما يطولش لكم لا فيديو. راني نقيتو وكنقطع عليه شويه كنديروا كنحيدوا ليه داك سمحوا لي الله يثبتنا على الشهاده. كنقطعوا ليه العواد ديالو. عندي هنا شي بواطه هكا اللي كتحطوها في الثلاجه ديالكم. كناخذوا بابي ديال المطبخ، بابي هذا الورق كنفرشوه لتحت وكنحطوا فيه النعناع ديالي بحال هكا كيف ما كتلاحظوا معايا بحال هكا. وحتى الشيبه البنات، حتى الشيبه هكا اللي كيبغي الشيبه حتى هي كنحطوها. والسر ديالها البنات باش كنحتفظ على النعناع بحال هكا وتبقى ديما طريه وخضره هكا ما كتخسرش، كناخذوا معلقه
معلقه عاديه كبيره ولا اللي كناكلو بها هكا، باش كناكلو بحال هكا كنحطوها في الوسط هكا ديال النعناع. شفتوها كنحطوها في الوسط صافي، وكنسدو على البواطه ديالي عادي، كنسدو عليها هكا. واخا كنجيب النعناع هادي شويه قليله، اما راه كنجيب النعناع شويه كتير بحال هكا. بغيت غير نوريكم الطريقه وكنحتفظوا بها البنات. راه ديما كتلقاو النعناع ديالكم بحال الا شريتوه جديد، ما كتخسر ما والو، بحال هكا كيف ما لاحظتوا معايا. هذا مكان البنات. المهم شي حاجه اللي بقات بحال دابا الخس والربيع والفلفله المهم ان شاء الله، حتى الفلفله البنات، حتى الفلفله نسيتها لكم، حتى الفلفله راه كناخذوها بنفس الطريقه، كنحتفظوا بها بنفس الطريقه اللي احتفظنا بها سميتها الخضره. المهم هي غير كنمسحوها بلا ما نغسلوها، حتى وقت ما بغينا هذيك الساعه راه كنجبدوها نغسلوها ماشي مشكل. كنمسحوها بحال هكا بشي زيف يكون نقي، كنمسحوها مزيان. يمكن ديروا غير قطيره الخل مع شويه الزيت بحال هكا وتمسحوها مزيان بحال هكا. الفلفله خضراء ولا حمراء المهم اللي متوفره حتى هي كنديروا ليها السلوفان ديالها. هي البنات نفس الطريقه، الفلفله خضراء وحتى الصفراء وحتى الليمونيه، المهم الفلفل الالوان اللي متوفر عندكم، وحتى الفلفله حاره اللي كيستعمل الفلفله حاره حتى هي كندير ليها نفس الطريقه. كناخذ شي 5 ولا 6 الحبات وكنديرهم هكا في السلوفه. وبالنسبه للبنات اللي يمكن شي وحده تقول لي زعما على حسب السلوفان باش من زعما على حسب الاقتصاد يمكن لكم ديروا 3 4 وتلفوها، وديك الساعه ملي غادي تاخذوا جوج ولا وحده راه كتحلوا شويه السلوفان وتهزوا اللي بغيتو تسدوها عاوتاني مزيان، راه ماشي مشكل. زعما واخا ديروا شحال من وحده في واحد السلوفان غير خصها تسد مزيان وصافي. هذا مكان البنات. ان شاء الله حتى الفيديو اخر ان شاء الله شي نهار الا درت لكم شي فيديو اخر على هذا الشيء بالنسبه للخص والباقي ان شاء الله حتى شي نهار وندير لكم عاوتاني شي فيديو عليه. هذه هي الطريقه ديال البنات في الاحتفاظ ديالي بالخضره وبالنعناع والشيبه كيف ما لاحظتوا. كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم ان شاء الله، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر جديد ان شاء الله يا ربي. ما تنساوش ليا اللايك البنات والاخوان اللي معايا. لا القناه بفضلكم كتطلع شويه بشويه، وشكرا بزاف للناس القدام والناس الجداد اللي كيدخلوا معايا، كنشكرهم بزاف بزاف. يلا بسلامه عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله.